دكتور الأشعة لوحده ده دكتور متخصص، بس دكتور الأشعة اللي جزء من فريق كبير لعلاج الدوالي ده تخصص جوه التخصص. تعالوا بقى أشرح لكم ليه. العلاج الدقيق عشان يتم بأفضل صورة لازم يتم فيه 3 حاجات: أولا شكوى المريض، ثانيا تشخيص الدكتور، ثالثا أشعة الدوبلر، وكلهم لازم يكونوا مع بعض. وليه أشعة الدوبلر مهمة؟ عشان هي اللي بتظهر الأوردة، وخاصة الأوردة العميقة. ولأن هنا في ايفين دكتور الأشعة موجود مع دكتور الأوعية في نفس المكان، ده بيمكننا من تواصل أفضل كدكاترة مع بعض لشرح وتشخيص أدق التفاصيل اللي بتخص الأوردة المصابة. وكمان الدوبلر مكمل معانا أثناء الإجراء، وده لأنه العين اللي الدكتور بيشوف بيها أثناء التدخل، لأن دقة ظهور الأوردة من خلاله بيمكننا من تدخل أدق بدون أي ألم ولا جروح ولا ندبات. ولأن الطرق الحديثة كلها الدوبلر فيها أساسي، فإحنا هنا في ايفين الدوبلر مكمل معانا كمان حتى بعد التدخل. لما بيجي المريض للمتابعة ونتأكد ان الوريد اللي تم عليه التدخل اتعالج بنسبة 100% وتم اغلاق الوريد بكفاءة، وده جزء مهم من الكواليتي كنترول اللي موجود عندنا في ايفين. علشان كده ساعات كتير بيجي لنا مرضى محولين من دكاترة اوعية او حتى مستشفيات تانية مخصوصة علشان بس يعملوا عندنا اشعة دوبلر في ايفين. وبعد اكتر من 10 سنين تخصص في ايفين اقدر اكد لك ان التخصص فعلا بيفرق كتير.